سلام عليكم البنات، مرحبا بكم مع وصفات عادل. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا ربي. اليوم جيتكم بوصفة مليحة للسعال، للسعلة، مليحة للأطفال، مليحة للكبار، مليحة كامل للأعمار. اللي عنده البلغم هذاك كما نقولوا له حنا لي كلاغ، مليحة لكلش. هادية هايلة هاد الوصفة البنات. عندي كأس تاع حلوة الترك اللي يقولوا لها، كاين اللي يقولوا لها الشامية. هاي ليك، عندي كأس تاع قهوة، فنجان هذاك. هاي ليك نفرغو هنا. نعطيكم الوصفة خطوة بخطوة باش هكذا تفهموا. هاي ليك نصبر نقص للفرن باش ما تنحرقليش. هكذا نزيد لها هكذا، نزيد لها كأس غير ربع تاع الزيت. هاي ليك البنات هكذا، ونبدا ندوب فيها بالعقل هكذا حتى تذوب كامل، ما يبقى فيها والو. ندوبوها بالعقل حتى تذوب كامل. شفتوا كيفاش تذوب؟ هاي ليك ما لازمش نقويو في الفرن باش ما تنحرقناش. هاي ليك لانه كي تحطيها تذوب وحدها فوق الفرن ما تذوبلكش، تنحرق لك. لازم تفرغيها وتفرغي الزيت عليها تمتم. هاي ليك هاد الوصفه هايله للسعال، هايله مجربه، انا شخصيا جربتها. هاي ليك ذوبيها كامل، ومن بعد تحطيها في قرعه تاع السر ولا بلاره كل عشيه قبل ما ترقدي، قبل ما يرقدوا دار ولادك اللي يسالوا، ولا نتيا ولا الزوج ديالك يحكم مغيرفه يشربها ويرقد. ماشي شرط يشربها سخونه، يشربها نورمال، معليش بارده. ما تحطوهاش في الثلاجه، حطوها برا على الثلاجه. هاي ليك هكذا. هاي ليك والان كي نكمل دوب مليح. هاي ليك هاي دابت الان نفرغها نحطها في بلاره ونوريها لكم كيفاش خرجت. هاي ليك هذا ما كان هكذا برك، ما تخلوهاش طيب بزاف تحرقوها. غير قسمه تذوب، غير هذيك حلوة الترك تحركوا هكذا باش هذيك حلوة الترك تخلط مليح. هاي ليك هي تحركت خلاص. الان نفرغها في بلاره ونتلاقى معكم نوريها لكم. الان البنات هاي ليك هاي طابت. كي طيب هذيك الزيت والشاميه او كاين يقولوا لها حلوة الترك، نخلطوها مليح. كي طيب كامل نفرغوها في بلاره ولا قرعه، وقبل ما نعطولهم يشربوا نخبطوها قبل هكذا كيما السيرو. قبل تخلطيها مليح هكذا وتعطي لهم يشربوا. هاي ليك شوفوا كيفاش يجي القوام ديالها. هاو ليك شوفوا القوام ديالها كيفاش يجي. هاي يجي تقول يجي كي السيرو، يجي كريمي. هاو ليك شوفوا، هاو ليك تعطوه لهم. وان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. وهذه الوصفه هايله مليحه، قلت لكم مليحه للسعله، مليحه لي كلاغ هادوك، مليحه لابرونشيت اللي عنده لابرونشيت، مليحه يشربها كل يوم في الليل. يشرب مغرفه وصباح ينوض جويه الفجر يشرب مغرفه، ويقعد هكذاك واحد الساعه قبل ما يشرب القهوه باش يشربها، باش يشرب القهوه يشربها ويقعد ساعه باش يشرب قهوه. هكذا البنات راني عطيت لكم هذه الوصفه خطوه بخطوه، عطيتكم وصفه مجربه اللي موالفه نديرها انا لولادي ونديرها ليا. هذه هي، وان شاء الله تجربوها وديروها لولادكم ويبراو ان شاء الله. وكي يبراو تعجبكم الوصفه هذه حطوا لي في لي كومونتير وديروا جيم، ديروا لي جيم. والجدد اللي يدخلوا ديروا ابوني باش يوصلكم كل جديد اللي نحطوه. هذه هي البنات، ان شاء الله نتلاقى معكم في فيديو جديد ووصفه جديده، ونخليكم في امان الله ومع السلامه.